السلام عليكم ورحمة الله. اليوم معنا يسرى كتقرا في ماستر نانو فيزيك نانو ستركتور في لونيفرسيتي كليرمون فيغ. دونك غادي تهضرنا دون ان بروميي طون على الباركور ديالها قبل ما تجي لفرنسا، على اول مدينة جات لفرنسا ومن بعد كيفاش تقبلت في كليرمون. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. يمكن لك تهضرنا على الباركور ديال قبل ما تجي لفرنسا وعلى اول فورماسيون عملتيها في فرنسا؟ بديت بلي كلاس بريباراتوار في المغرب في مدينة وجدة، filière maths physique. J'étais admise dans une école là en France après le concours à Rennes, et c'était l'école des métiers de l'environnement. J'ai passé un an à Rennes et après j'ai décidé de changer mon parcours pour aller vers la physique. J'ai décidé de choisir la physique et spécialement la filière nanostructure et nanophysique. J'avais le droit d'accéder directement le L3 parce que j'étais admise dans une école déjà. Je suis arrivée là en France en 2014. كيفاش تقبلتي في اول ايكول قريتي فيها في فرنسا؟ J'ai passé le concours E3A et le CCP. Mon école c'était une école qui appartient au concours E3A. J'étais admise, j'ai passé le concours et après j'ai passé l'oral et voilà, j'ai eu mon admission. دابا نشوفوا لي ديمارش ديال الفيزا، كيفاش شنو هما لي ديتاي خصوصا ديال الكارون، واش عملتي كارون برينسيبال و كارون فاكولتاتيف، لي ديتاي ديال الكارون برينسيبال شنو خدام، واش كيفاش في المغرب ولا في فرنسا، واش الكونت بونكير ديالو يلي بيان اليمونتي ولا لا، شحال النومبر ديال لي بيرسون بريزون شارج وشحال بلوكيتي. Le garant c'était mon père الوالد ديالي. الفيزا ديالي كانت في 2014. القنصليه كانت القنصليه ديال فاس، حيت انا كنسكن في الناظور. تقدر تعطينا شويه ديال لي ديتاي على الخدمه ديال الاب ديالك وتقريبا شحال اذا كان سالاريي تقريبا شحال كيقبض في الشهر و لو نومبر ديال لي بيرسون بريزون شارج؟ الوالد ديالي انجينيور ديتا، كيتخلص لي زونفيرون ديال 20,000 درهم حتى ل 25,000 درهم. Les personnes prises en charge, il y a moi, ma sœur qui fait ses études là en France et mon frère qui fait ses études en Ukraine. Compte bancaire, bon, grosso modo alimenté. La somme bloquée, c'était 8 000 euros. Voilà, 8 000 euros pour la première année. واش عملتي في كارون فاكولتاتيف ولا لا؟ لا ما كانش عندي كارون فاكولتاتيف. في ليبرجمون شنو عملتي بالضبط؟ واش ريزيرفاسيون ولا تقبلتي في الكروس؟ كانت عندي réservation d'hôtel pour une durée d'une semaine. Voilà, parce que sachant que moi j'ai passé le concours, donc j'ai pris la période ديال le concours, j'ai pris une semaine pour passer le concours, c'était ça. ما طرحت لكش المشكل باش تاخذ الفيزا ديالك هاد الريزيرفاسيون ديال الاوتيل؟ لا، لحقاش انا ديجا الكونكور الفيزا ديالي كانت فيزا كونكور، وفيزا كونكور يعني حنا جايين هنا غير باش ندوزو كونكور، ابخي عاد كنتسناو واش نكونوا مقبولين ولا ما نكونوش مقبولين، يعني كنشوفوا غير المده اللي غادي نبقاو هنايا باش ندوزو الكونكور ديالنا. وساشون بور موا كانت غير اون سيمين و 10 ايام، با جو سوي با سور. Et voilà, j'ai pris une réservation de 10 jours maximum, si je me rappelle bien. وإن فوا تقبلتي في اون ايكول كيفاش من بعد كتاخذ فيزا لون سيجور؟ ما خديتش فيزا لون سيجور، غير بديك خديت الفيزا ديالي نورمالمون فيزا كونكور كي دور 6 موا. دوزت الكونكور ديالي في الاول، تسنيت لي ريبونس، ابخي ردوا علينا، وابخي جيتي كونفوكي باش ندوز لورال. دوزت لورال ديالي، دونك منين خديت لاكسبتاسيون ديال l'école d'Yali, j'avais le droit d'entrer en France sans aucun souci. J'ai rentré en France, j'ai fait mes inscriptions, voilà. Après, j'étais partie à la préfecture pour demander ma carte séjour directement. J'étais pas obligée d'aller chercher visa long séjour. إذا على حسب ما فهمت ما ريزيرفيتيش ان لوجمون اللي غادي تكون فيه طول العام. واش هذا ما طرح لكش مشكل من بعد اني وصلتي لفرنسا وما عندكش ان لوجمون؟ واش ما كانتش زعما صعيبه من الناحيه الماديه؟ واش خسرتي فلوس بزاف؟ واش كانت سهله صعيبه؟
في الاول منين وصلت لغين ساشون كو ما عندي حتى شي واحد ديجا هنا في فرنسا هنايا دونك كان خصني ضروري بون نكري في اوتيل ولي زوتيل راه سي با دوني فوالا دوزت 2 semaines في l'hôtel donc c'était très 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 cher j'ai payé 70 euros pour enfin juste l'île وحده donc pour calculer je vous laisse calculer. J'ai passé 2 semaines. Après, j'ai réussi à trouver un logement. Et sachant que j'avais pas le droit de postuler au Crous parce que j'avais pas un garant là en France. Donc, j'ai pas postulé au Crous. اذا باش تنصح الناس اللي باقي ما صابوش لوجمون ما عندهمش لوجمون اون فوا يوصلوا لفرنسا باش تنصحهم شنو هما الحاجات اللي يقدروا يستافدوا منهم؟ دونك باش نهضر انا على راسي انا لو كان في الوقت ديالي كانوا هاد لي جروب باغ اكزومبل شاك فيل لي ستوديون ماروكان كيديروا دي جروب كيديروا دي بتيز اسوسياسيون دي تروك فا دي شي حاجه اللي نقدروا شي حاجه اللي تقدر تعاون لي ستوديون اللي غادي يجيو هنايا لفرنسا. دونك انا النصيحه اللي نقدر نعطيها لكم هي ان تسولوا ولا تقلبوا ولا تشوفوا شي واحد اللي كاين في ديك المدينه مغربي بنت او ولد بون نتوما سا ديبون الا كانت بنت راه غتسول على بنت الا كان ولد راه غيسول على ولد يحاول يتفاهم معاه يقول له فوالا راه انا راه جاي في هذا الوقت الفلانيه واش تقدر تيبرجيني عندك ديجا سا طومب موان شير وتبارتيسيبي معاه في لي فري سوا تخلص له باغ اكزومبل المهم دون تو لي كا سا طومب موان شير على لي زوتيل سينون كاينين لي زوبرج كتقدر تلقى 10 اورو الليله ولا 6 اورو راه ماشي هي 60 ولا 70 اورو الليله. Pour les étudiants ce sont des petites astuces à savoir avant de venir là en France. اذا كنعرف انك ملي جيتي لفرنسا خدمتي زعما اون بيريود اون باراليل مع لي زيتود ديالك خدمتي في بزاف ديال المجالات. شنو هما المجالات اللي كتنصح بهم الناس؟ شنو هما المجالات اللي عليهم اقبال كبير؟ شنو هما المجالات اللي يقدر ان ايتوديون يخدم فيهم زعما بلا ما يضر بزاف لي زيتود ديالو واللي كيوفروا زعما ان مينيموم باش يعيش؟ العام ديالي الاول انا فاش جيت هنا لفرنسا حاولت انني ما نخدمش. المهم حاولت انني ما نخدمش. علاش؟ العام الاول كيكون ديجا كتجي من المغرب ما عارف جاي لواحد البلاد جديده جاي الناس جديده ثقافه جديده المهم بحال كتحاول تادابطا مع لو سيستيم اللي دخلتي فيه. النيفو ديال القرايه ديجا سي با لا ميم شوز. ديجا كاين واحد لا ديفيرونس ما بين القرايه هنا في فرنسا وما بين القرايه في المغرب وديك الفكره ان فوالا هنا القرايه الناس راه المغاربه ذكيين على الفرنساويين ولا الفرنساويين ما كيخدموش ولا هذه غير حيدوها من راسكم باسكو فريمون لي فرونسي سو سون دي جون كي بوس. راه حيدوا من راسكم هذه الفكره حيت هذه الفكره خرجت على الناس بزاف كانوا جايين هنا في فرنسا. والحاجه اللي نقدر نزيدها المهم انا كنصح العام الاول الواحد ما يخدمش فريمون الواحد ما يخدمش يتكونسونطرا ديجا العام الاول باش تفاليديه راه سي با دوني فريمون سي با دوني. ابخي المهم العام الثاني والعام الثالث ديالي جاي اسيي نخدم جاي اسيي فوالا نبوجي ان بو المهم نحاول ندير المصروف ديالي ايتو. الخدمات اللي كنصح ان الواحد يخدمهم ديجا الا كان عندك بون نيفو مزيان سواء في المات سواء في الفيزيك سواء في الانفورماتيك تقدر يعني تعطي دي كور ديجا سي بيان بايي فان لور وما كتعذبش فيهم بزاف وما كياخذولكش الوقت بزاف يعني فوالا يعني كتمشي تخدمها في ساعه وكترجع للدار كتقدر تقرا كتقدر طيب ماكلتك كتقدر فوالا كيبقى لك الوقت ديالك نتايا ابخي ملي كتخرج من المدرسه. اما الا كان فريمون الا كان الواحد مزير وكان خاصو يخدم ايتو كاين ماكدو كاين المهم كاين با مال دو تو سكي فاست فود داكشي تقدر تخدم فيهم ولكن المشكل ديالهم ان الواحد كيعيا فيهم الوقاف التماره كتبقى النهار كتبقى ديك يعني كتخرج من المدرسه كتمشي ديريكتومون تخدم فاش كترجع للدار ما كيبقالكش الوقت انك ترتاح انك توجد ماكلتك كتنعسكاو يعني ديجا الا ما كنتيش انت مرتاح في ديك العشيه ديالك ولا في ديك لا سواغي ديالك الصباح ما كتقدرش تمشي تقرا فوالا انسي دو سويت كتبقى غادي في هذا المنوال. دونك انا الحاجه اللي كنصح بها هما لي كور الا قدرتي تعطي دي كور سينو كتقدر تخدم مع لونيفرسيتي باسكو ديجا لي زونيفرسيتي كيبروبوزيو دي كانديداتور لي ستوديون l'été aussi كاينه سكولاريتي اللي كتبروبوزي دي كونطرا باش تخدم معاهم فوالا في سكولاريتي بوندون لي 2 موا ديتي بيان ريمونيري ديجا كتخلص السميك ديالك يعني ما عندكش مشكل ايتو وساشون انك ما كتعياش ابار سا ما نقدرش ننصح بشي خدمه اللي ما خدمتش فيها فوالا. شنو هي اكثر خدمه ارتحتي فيها واللي وفرت لك زعما مصروف وحسيتي وباغا زعما تنصح بها الناس يخدموا؟ الخدمه اللي فريمون ما عييتش فيها وما تعبتش فيها وجبت فيها فلوس يعني فريمون فاسيليتو
هي لي تيتورا. باغ اكزومبل هاد العام درت لي تيتورا ديال الفيزيك. لي كور جونغ كان بحال هنا في لونيفرسيتي كاينين مثلا لي ستوديون ديال بروميير اني ديال ال 1 ولا ال 2 اللي كيكون عندهم نقص في الفيزيك ولا في المات ولا في الانفورماتيك. وانا بيسكو يعني نورمالمون فيليير دايره فيزيك فوندامونتال، دونك يعني الفيزيك غيكون عندي مزيان. بروبوزاو عليا بون ساشون كو لي نوتر خصهم يكونوا مزيانين شويه اي تو فوالا باش يعاونوك باش دير هاد الخدمه. بروبوزاو عليا انني نقري دي جروب ديال البروميير اني، يعني في العشيه من الخمسه حتى للسبعه ديال العشيه كنعاونهم في لي تي دي. الا كانوا شي حاجه ما فهموهاش في الكور فوالا كنحاول نبسطها لهم، كنحاول نفهمهم. و سيتي فريمون بيان بايي. Enfin l'heure c'était plus que le SMIC, c'était 15 euros. Donc c'était déjà pas mal. وكنخدم 2 fois par semaine, يعني 4 heures par semaine. Donc c'était vraiment facile et c'était enfin يعني منها كتعاوني واحد لا بيرسون اللي هو يعني محتاجك انك تعاونيه وكتعاوني راسك وما كتعياش. يعني انا فاش كندخل مع السبعه للدار كندخل فريمون مرتاحه، كناكل كندير شنو خاصني ندير وكنبدا كنقرا قرايتي باش ابخي فوالا غدا نقدر نصبح نفيق فوالا نقدر نمشي نخدم نقدر نمشي. داكور. الله يجازيك بخير. سالينا نورمالمون كاع الاسئله اللي كتعلق بهادشي. واش يمكن لك تخلي الكونتاكت ديالك للناس يكونتاكتيوك اللي عندهم اسئله اللي عندهم لا سيتوياسيون قريبه ديالك زعما من ناحيه ديال الفيزا يسولوك على لي ديتاي؟ داكور، يا با سوسي.